يا مساء الفل، يا مساء السعادة، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير وفي أتم صحة وأحسن حال، اللهم أمين. وحشتوني جدا من آخر فيديو. أولا كده قبل أي حاجة، أنا خلود، ودي قناتي. أتمنى تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يصلك مني كل جديد. وياريت بقى تقوليلي كده في الكومنتات ان انتي مشتركة جديدة علشان انزل ارحب بيكي على طول. النهارده بقى يا بنات كده روتين تشجيعي كده وفي حماس. المفروض ان انا بصراحة كنت هفرش معاكم بقى الشقة وتنظيفات العميقة وكده، بس للأسف يعني حصل لي ظروف، مش عارفة اصور نهائي. الفيديو اللي فات انا المفروض كنت لميت معاكم السجاد كله وقلت لكم ان انا غسلت الانتريه وكده، بس زي ما بقول لكم بقى الفيديو اللي فات كنت قايله لكم ان بنتي عملت عمليه، فكنت مضطره ان انا افرش الشقه كلها قبل ما اروح يعني ببنتي تعمل العمليه، عشان طبعا اللي هيجي طبعا يعني ضيوف وكده تكون الشقه مهندمه ونظيفه. فبصراحه بقى ايه، يعني انا فرشت وانا مستعجله. خلصت حاجتي كلها تمام برضو، يعني اللي هو ما كروتش يعني بمعنى صح، بس كنت مستعجله والتصوير بياخد وقت طويل قوي. هنا بقى قلت ايه، ده روتين كده ما بعد العمليه. انا عايزه اقول لكم ان بنتي عامله العمليه اول الشهر يعني. ف كنت فرشت بقى زي ما بقول لكم كده قبل ما اوديها تعمل العمليه. فالبلكونه عندي يا بنات بتتطرب بطريقه حرفيا حرفيا بشعه. اي حد بيرمي اي حاجه من فوق. انا ساكنه في العالي، بس العماير يعني اللي جنب مني وكده، والبلكونه عشان انا ساكنه على شارع عمومي، عربيات بقى رايحة جاية، الكلام ده. فبصوا التراب. وعايزة اقول لكم برضو ان نوع النجيلة هو اللي بينزل المادة السمرة دي. هي تراب ومادة سمرة كمان من النجيلة. يعني انا عايزة اقول لكم ان انا روات البلكونة كده وخليتها زي الفل زي ما انتم شايفين. لو شلت النجيلة في نفس الوقت في نفس التوقيت تاني هلاقيها برضو منزلة مادة سودة كده، مادة بشعة جدا. و... والعيب انا عرفت كده ان العيب في نوع النجيلة ذات نفسها مش حلو، بتنزل المادة السمرا دي. ان شاء الله ان شاء الله هغيرها. هنا بقى كده يعني انا عايزه اقول لكم البلكونه كانت بشعه وكانت مليانه تراب. هي البلكونه عندي عايزه ايدي تكون فيها على طول على طول، والله حتى لو عملتها كل يوم برضو تراب. فبصراحه قصيت كده معاكم يعني حاجات من الفيديو كتير لان هي دوختني، وانا ما عنديش مزراب يعني صرف كده اصرف فيه الميه. فضلت بقى اعبي ميه ورايحه جايه رايحه جايه علشان نخليها ايه زي الفل كده. حطيت بقى ميه فيها شويه كده برسيل جل. اول حاجه كنت لميت التراب تماما تماما من البلكونه، وبعد كده جبت ميه ودلقتها فيها، وما جبت بقى الجردل الشرشوبه دوت وسحبت الميه كلها، ورجعت جبت ميه تاني فيها الدوني اللي هو بتاع فيلفيبا. حلو جدا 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 وخلى ريحه البلكونه. عايزه اقول لكم انا اول الفيديو كنت بعمل بيه النجيله عشان يديني كده ريحه حلوه. وبصوا النجيله رجعت كانها جديده. انا لسه كنت غسلاها معاكم، بس زي ما بقول لكم بقى الجيران فوق والجو والتراب وكده فبيغير لونها، وانا بحب كده افتح البلكونه. بحب كده ايه اللي هو لون النجيله يكون اخضر. فعملتها كده بميه وشويه دوني، خلى ريحتها زي الفل. ودخلت بقى كده على الريسبشن. عايزه اقول لكم ان الكام يوم اللي بنتي كانت عامله فيه العمليه ما كنتش بروق الشقة ولا باجي جنبها. فالشقة بقى زي ما بقول لكم فيها تراب وحاجات بسيطة كده، فلازم نكون ايدينا في الشقة يا بنات اول باول علشان خاطر التراب. يعني انا بقول لكم انا ساكنة على شارع عمومي، فكل شوية تراب تراب تراب. حتى لو انا مثلا مروقة امبارح ومخليها الشقة زي الفل، عندي سيراميك اسود، قصدي يا بنات عندي ازاز اسود كده بتاع البوفيه بتاعي. لو انا لسه مسحاه والله مش هكمل ساعه وهلاقي ان الازازه اتملى عليه تراب. بسبب ايه؟ بسبب ان انا ساكنه زي ما بقول لكم على الشارع. فقلت بقى انا بقالي كده كام يوم ما بعملش حاجه في الشقه غير يا دوبك بشغل غسالة المواعين وغسالة الهدوم، وقاعده طبعا جنب البنت. فشغلت كده المكنسه. عايزه اقول لكم بقى ان في ناس كلمتني وبتقول لي ان المكنسه ما بقتش بتشفط كويس، والمكنسه ما بقتش كويسه خالص. المكنسه يا بنات عايزه دوره تنظيف اول باول علشان قوه الشفط بتاعتها ترجع تاني قويه وتحسي ان هي لا بتنضف. فهي كده مثلا لو انتي بتشغليها كل يوم، يعني مثلا تعالي على يوم الخميس كده بعد تنظيفه الخميس او قبل تنظيفه، بصراحه انا بحب اعملها يوم الاربعاء.
امسك الكيس كده بنضفه وبغسله واللي هي اليد الستانلس دي بمسكها برضو تحت المية كده بشطفها، والخرطوم الاسود ده كمان على فكرة انا بغسله. ودي طريقتي في تنظيفة المكنسة. المكنسة بترجع جديدة اكنك لسه شارياها امبارح، وقوة الشفط بترجع تاني قوية. فدوت يا بنات، عشان خاطر كان ناس كاتبالي كده في الكومنتات، انا حبيت ارد عليهم انه المكنسة عايزة تنظيف دوري اول باول. شفطت بقى كده زي ما بقول لكم السجاد، وانا الحاجة يعني لقيتها نظيفة وتمام وزي الفل. ترابيزة الانتريه انا كنت لسه مسحاها برضو، فمشيت كده بايدي عليها لقيتها زي الفل نظيفة. فقلت خلاص مش محتاجة، جبت بقى كده الموب ديت وحطيت فيها شوية كده دوني بتاع فيلفيبا. عايزه اقول لكم حلو جدا، حلو حلو قوي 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 يا بنات، وبيخلي كده ريحه الشقه طول اليوم حلوه. عايزه اقول لكم كمان بقى، وانتوا كده بعد ما تخلصوا بقى تشغلوا بخور، بيمسك كده في الحاجه الريحه يعني الستاير والسجاد والحاجات دي، بتخلي ريحه الشقه جميله قوي قوي. انا من الناس اللي بحب امسح واعطر كل يوم، يعني انا بحب امسح الارض كده كل يوم، الفواصل بتاعه السيراميك يا بنات، وشغل بخور. بحس بقى كده ان ريحه شقتي على طول، اللهم بارك اللهم بارك يا رب، حلوه. فهنا بقى كنت بلمع كده زي ما بقول لكم السيراميك. بصوا بقى يا بنات، انا عايزه اقول لكم على حاجه. طول ما انتوا ايديكم في الحاجه هتحسي طول الوقت ان شقتك مهندمه وحلوه، وليها كده ريحه مميزه كده، غير بقى عكس ما تسيبي التراب يتراكم على الحاجة، وان انتي بقى تبقي عايزة منظفات كتير وعايزة حاجات كتير وعايزة تاخدي وقت اطول في التنظيف. فانتي لو كل يوم ايدك كده في الحاجة هتلاقي حاجتك زي الفل وجديدة ومفيش اي مشكلة. جبت هنا بقى كده، وصلت للمرحلة اللي كلنا بنحبها، وهي مرحلة رش المعطر. جبت بقى كده معطر. عايزه اقول لكم جبت نوعين معطر جداد، عايزه ان شاء الله الفيديو الجاي اوريهولكم. حلوين قوي قوي قوي، وبيدوا كده ريحه للشقه وريحه ورد كده جميله. فان شاء الله اصورهم معاكم المره الجايه مع المشتريات. زي ما بقولكم بقى، والله انا كنت خلاص مسحه اصلا السفره برضو عشان بنقعد نتغدى عليها وكده، بس بعد ما رشيت المعطر حسيت اللي هو لا، انا عايزه امسح السفره. فرشيت كده جلانس ولمعتها. انا ازاز السفرة عندي ابيض شفاف عادي، بس ازاز البوفيه اسود اللي هو العاكس دوت. فبرضو مسحت معاكم كده البوفيه. بصوا بقى راحت زي الفل، وفرشته تاني. انا زي ما بقول لكم عندي وسواس النظافه، بحب كل حاجه تكون نظيفه ومرصوصه صح ومرصوصه في الاتجاه الصح. ده بقى كده قولولي كده في الكومنتات، انتوا زيي ولا لا عادي؟ يعني انا برضو عندي حاجة، لو ملاية السرير ما كانتش مشدودة حلوة على السرير كده ومفروشة تمام، بحس ان انا متعصبة، وبحس ان انا لا، الأوضة مش متروقة. لازم الملاية تكون مشدودة كده ومفروشة كويس جدا. دخلت بقى كده هنا عند باب الشقة، قلت ادي للباب برضو تلميعة. على فكرة انا بلمع من جوه ومن بره، بس طبعا ما جبتش معاكم من بره يعني. انا زي ما بقول لكم كده يا بنات، هصور معاكم حاجات اللي هو ايه اللي انا اقدر اصورها، يعني مش كل حاجه هقدر اصورها معاكم، وساعات مثلا في تنظيفات عميقه قوي مش هقدر ان انا بصراحه اصورها معاكم، لان انتوا زي ما انتوا عارفين انا معايا بيبي لسه طفل صغير، فالحمد لله الحمد لله ان انا بعرف اصور منه. فهنا بقى قدام الباب كده كنت شايله المشايه بتاعه الطرقه اللي قدام الباب، انا الباب اهوت عندي في وش منه المطبخ على طول. فبرضو الباب كان قدامي الباب يعني عايز يتروق وكده، فشلت بقى المشاية، قلت عشان ما افضلش داخله طالعه التراب وكده يخش عليها يمسك فيها وهي لسه نظيفه. فقلت لا، انا هلمها احسن. وجبت كده بقى المشابك برضو، حطيت كده شويه برسيل جل وغسلتهم بيهم علشان خاطر كانت مطربه، فبرضو بتدي كده ريحه حلوه للمشابك. فاللي هو بقى ايه، تنظيفه للبلكونه بقى، كل حاجه كده تروح زي الفل. عايزه اقول لكم ان انا ما جبتش معاكم، انا غسلت كمان السور بتاع البلكونه، واحنا بننشر عادي في البلكونه بره. برضو الحبال مسكتها مسحتها كده بقماشه علشان خاطر كل حاجه تروح زي الفل.
بصوا بقى، هنا كنت خلصت وكنت ما غسلتش البوتاجاز. انا عندي بصراحه عقده برضو من حته ان انا اطبخ والبوتاجاز مش نضيف، ما بعرفش خالص خالص. بحس يا بنات كده ان انا مخنوقه ومش عارفه اقعد، مش عارفه قصدي اطبخ. فحتى لو البوتاجاز اتوسخ وانا بعمل الاكل، بطفي على الاكل وبشيل الحوامل وهي سخنه مولعه، وبغسل البوتاجاز وبرجع تاني اشغل النور. طبعا يعني البنات الصغيرين ما يعملوش كده طبعا، علشان خاطر ايديكم ما تتحرقش. بس عايزه اقول لكم بقى ايه النظافه دوت يعني. عندي بصراحه انا بحب النظافه وبحب اللي بيحب النظافه. دخلت بقى كده على المطبخ، زي ما بقول لكم انا كنت المطبخ كان نضيف ما فيهوش حاجه، هو بس البوتاجاز اللي كان عايز يتغسل. طلعت كده مكرونه اسباجيتي، وقلت بقى اي اكله سريعه كده اعملها يعني. انا كنت مخزنه صلصه، فتخزين الصلصه دوت وتخزين الخضار ذات نفسه يا بنات برضو بيوفر وقت ومجهود. وخصوصا بقى خصوصا الامهات اللي عندها اطفال زي كده، الامهات اللي بتشتغل، الامهات مثلا اللي بيبقى عندهم دروس بقى ونازلين طالعين بتودي دروس بتجيب من دروس الكلام دوت. آم، بيوفر عليكي بقى ان انت تعملي صلصه. عايزه اقول لكم ان انا كمان عملت البصل ضربته في الكبه وحطيته كده في كيس محكم الغلق وحطيته في الفريزر. والله العظيم بطلعه اكني لسه بشراه حالا و... وريحته حلوه ومبيبقاش فيه ريحه وحشه في الفريزر ولا حاجه، عكس الثوم على فكره. يعني انا ما بحبش الثوم المتخزن نهائي، بحب البصل بس اللي في الفريزر. امال الثوم اللي يتحط في الفريزر بصراحه انا ما بحبهوش. فزي ما بقول لكم كده الحاجات دي يا بنات بتسهل معاكي، حتى والله لو انتي مثلا مش ام ولو لسه مثلا عروسه جديده، الكلام ده برضو بتوفر معاكي وقفة في المطبخ كتير. هو يوم واحد بتتعبي فيه بس بيوفر معاكي باقي الشهر. قلت بقى كده هعمل كفتة. كان زوجي العزيز عايز ياكل كفتة، فقلت ايه، أكلة سريعة وهعمل جنبها مكرونة وشوية بطاطس محمرة والحمد لله على كده. ان شاء الله ان شاء الله يعني ربنا يهدي أنس يا رب. هبقى اعمل معاكم كده شوية تفريزات نحطها في التلاجة في الفريزر، تطلع على التسوية على طول. يعني نعمل كفتة، نعمل بانيه، نعمل مكرونة بشاميل، هنعمل كده يعني ايه شوية حاجات صلصة، شوية حاجات كده نحطها في الفريزر بحيث ان انتي يكونوا عندك برضو يعني وقت برضو تقعدي مع اولادك، وقت تقعدوا المذاكرة، وقت تقعدي مع نفسك عموما. فان شاء الله ان شاء الله هعمل معاكم كده قريب. الكفته بقى انا بعملها ازاي، انا بحب البصل مبشور فيها، بحط لها بصل وملح وفلفل اسمر وبابريكا لو موجوده، وكده بخلط بقى كله. بس اهم حاجه بقى يعني بعصر البصل الاول لوحده كده، بنزل ميته علشان خاطر وانا بصبع الكفته يا بنات احط كده ايدي في الميه واصبع بيها الكفته بيديها طعم حلو قوي. طلعت كده الجريل وحطيته بقى على الجريل، ايه هشويها كده على الجريل. وهنا حطيت زبدة وهعمل هشوح معاها حتة تومة. انا حطيت اهي حتة تومة، دوت كان توم متفرز عندي في الفريزر. فقلت بصراحة انا مش هعمله تاني، يعني انا ما بحبش توم الفريزر، فقلت خلاص مش هعمله تاني. هي كانت مرة واحدة ولا ما عجبنيش وقلب لي ريحة الفريزر تماما. فقلت لا، يعني الاحسن بقى ان انا بجيب الثوم وبقشره وبحطه كده في علبة برضو محكمة الغلق وبحطه في التلاجة، ولما بحتاج منه بطلع مثلا ايه بطلعه بهرسه وخلاص على كده. وهنا بقى كانت طماطم ونزلت كده بالطماطم. ودي كانت اسهل اكلة عندنا. انا عايزة اقولكم مكرونة وكفتة بالنسبة لي دي اكلة سهلة جدا جدا جدا، اسهل من المكرونه والبانيه بصراحه بالنسبه لي يعني. علشان انا كده البانيه بقيت بعمله لهم بطريقه كده جديده، ان شاء الله برضو هصورها معاكم وهنزلها معاكم باذن الله، فبياخد وقت برضو. انا عايزه اقولكم على حاجه بقى كده، قولولي كده على اكلات بتعملوها في الاسبوع، مثلا انتوا ماشيين مثلا بالاسبوع ولا كل يوم على حسب بقى الاولاد عايزين ايه. عايزه كده اعمل منيو للاسبوع هنمشوا عليه، عشان بصراحه انا بتخانق من الاكل قوي. واشوفكم في فيديو جديد، باي باي.